ايوا بقيتي يا الكلبة المسعوره تنبحي، خليناك تنبحي، عطيناك النخال. ايوا تصعري وزيدي في السعره ديالك. غا تكملي من سمير مربوحه اجي عند مولات المضمه، من عند مولات المضمه اجي لعند رجاء، من عند رجاء دوزي الربيع الريفية، من عند ربيع الريفية سيري عند هدى بنت الشعب. ايوا لطيفة نيمي راه هي سالت معاك، جمعت لك حب وتبن، سكتات لك الحجرة. الا غا لطيفة نيرمين غنقول لك تحية كبيرة لك اختي، تحية كبيرة، استاذه وتستحقين. سكتي ليها الحجرة وتستحق حتى هي ديك السكات الحجرة، لان مكاره غداره، كتحلف على المكر وكتحلف على الغدر وكتحلف على الكذوب. الا غدم وجهها تجرتل وتوسخ وتلوت في اليوتيوب وتعرفت على حقيقتها، سمعت اخوتي، وطاحت ليها المصداقية من الفوق. خليناك اختي في داك الماء العكر عومي فيه، يلا تلاحي ليه. وغادي ندخل وغادي نهضر على سميه ام محمود. خوتي خواتاتي الله يجزيكم بالخير، بارطاجيو، نتمنوا تبارطاجيو لان بغيت الفيديو ديالي تسمعوا سميه ام محمود. واخا غادي نهضر معاها قاصح، لان تيقول لك واحد المثال تيقول القاصح احسن من الكذاب، ومثل اخر تيقول سمع الكلام اللي بكيك ماشي الكلام اللي ضحكك. غادي نقول سميه ام محمود الفيديو اللي نزلات ما بان لينا حتى شي خطا من الزوج ديالها. بكل صراحة كنشوفوا الزوج ديالها، يعني ديك الوقيته اللي قالت هي فقعانه ومقلقه وبنتها وصلت لها الخبار ان دازت واحد الهضرة بين الزوج ديالها وبين الشريكة ديالها، وبنتها وصلت لها هذاك الكلام. كنشوفوا الزوج انه ما تقلقش في ديك اللحظة، والدليل انه قال ربيبته انا اللي غنوصلك المدرسة، وفعلا وصلها المدرسة ورجع. من اللي رجع كنشوفوا سميه هي اللي فقعانه وهي اللي مقلقة، لان بنتها وصلت ليها الهضرة من الزوج ديالها ومن شريكتها. الوغ هي كبرت الموضوع. واش هاد سميه بعقلها اللي مشات طاحت بالرياح؟ واش هاد سميه بعقلها اللي كبرت الموضوع؟ قالت لك انا هبطت كنشوف السيد نافخ براطمو نافخ دراوعو وباغي يدابز، لو كان ما شافش منها هي سمعتو ما كانش غادي يدير هكاك، لان هي اللي قالت لي ما يحتاجش دي ليا توصل ليا بنتي، انا نوصل بنتي نديها ونجيبها. هي باش هو تقلق، سمعتو خوتي، هو باش كان داك رد الفعل ديالو. لو كان خايب هاد الراجل وما يسوى ما يصلح ما غاديش يدير بيبتو، واصلا كون كان خايب غادي يقول لها بنتك من الاحسن خليها تعيش مع والديك، وهي جايبه بنتها وجايبه والديها وجايبه خوتها وخواتاتها. اش هاد البساله كاملة؟ سميه غنقولك حتى لهنا وراكي خاطئه. الراجل نسب عليه بالتقار، ماشي يجي يجلسوا عليه صباح وعشية، هو باغي راحته في دارو مع عيالاتو ومع وليداتو، عنده ربيبه مهلي فيها كيديها ويجيبها، هذا راه خير منه هو، ماشي بزز عليه. رغم انها هي شرطت عليه ان تجيب بنتها، رغم ان الشريكة الاولى قالت لها لا جيبي بنتك معاك، الا ما جبتيش بنتك معاك ما تجيش، وقالت لها البنت خاصها تجي باش تعيش مع خوتها، باش تكبر مع خوتها، ماشي تعيش مع والديك ملي تكبر تقول هادوك خوتي من امي. هي بغات تحس ديك الاحساس ديال الزوج ديال الام انه كانه الاب ديالها. وحنا سمعنا الشريكة ايمان كتقولها، قالتها في الفيديوهات. يعني سميه كبرت الموضوع، سميه خاصها دير عين شافت ودن ما سمعت. لا سميه كتبغي تشد ديك النقطة يعني من الواحد منها وتبغي تكبرها وتنوض عليها الصداع. هكا سميه غنقول لك ما خصكش تكوني بحال هكا، راكي ام و déjà عندك بنت مطلقه بها، ما خصكش تكوني بحال هكا. بالعكس انت خاصك انت تديري العقل، خاصك انت تكوني رزينه وتفكري اللي جاي. سمعتي؟ اي خطوة بغات ديرها سميه خاصها تفكر الغدا، راه عندها وليداتها، عندها هي عندها الشريكه، ماشي حتى دابا تقول لك لا الشريكة ديالي فرحانة مني مشيت وما بغاتنيش نرجع. شوفي غنقول لك من حقها. علاش؟ لان نتيا جبتي مع كل شيء وبغى غير مرا، جبتي معك حتى والديك وخوتك، ولو انكم عائلة وحده ما ملزوميش عليه باك وامك وخوتك. انت في الثقار والاتساع، وخاصها تعرف سميه انها هي الزوجة الثانية. لو كان مراتو ولدت ليه ما كانش غيتزوج بسميه. دابا كنشوفوا سميه بعد ما ولدات ولات وحده اخرى، ولات يعني داغي كتقلب، داغي كتقلق، داغي كتفقع. لا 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 لا، راه معمر الدراري كيشدوا الراجل. هاد النقطة السمية والغير سميه، معمر الدري كيشد الراجل، لان كون كان الدري يشد الراجل كنا المحكمة ما عامراش بالطلاقات. راه كاين اللي سيطلق في مرته ب5 دراري، سمعتي؟ ولا يكون عندك 10 الا ناض صداع والدباز صافي طلاق حسن. اللهم الطلاق ولا الانسان يبقى يعيش المشاكل ويعيش الصداعات ويعيش. سميه تسرعات، ما تخرجش من دارها، تجلس في دارها وترعى وليداتها ووالديها، ما يبقاوش كل ساعة دقدق حنا جينا. الاعياد يشدوا تقارهم يعيدوا في دارهم، عندهم دارهم يعيدوا في دارهم. واللي فهمنا ان سميه كتعاون والديها، ما عندهمش حتى هذوك الوالدين. غنقول لكم ما تطمعوش في سميه، راه ماشي جوجتوها باش توكلكم وتشربكم وتعيشكم. غتقولوا لي لا من فلوس اليوتيوب، راه عليها هي دارت اليوتيوب، عليها كتقول لكم انا محتاجه، وعليها دارت قناة ملي كانت مع الشركة ديالها. سمعتوا خوتي؟ وحتى الوالدين ما يطمعوش في البنت، يكون الا كنتو باغيين بنتكم تخدم عليكم ما تزوجوهاش، لانها ماشي موظفة، ولو تكون حتى موظفة. المراة عمرها خصها، الوالدين ما يطمعوش في ولادهم. وباها راه باقي صغير وباقي صحيح، يخرج يخدم ويعري على كتافو كما هي حتى هي خدامه ومعريه على كتافها. سميه عندها ولادها، عندها دارها، عندها راجلها، ما تخدمش على والديها، ماشي ملزومين على والديها ان تخدم عليهم. وسميه مني هي باغا تصيفط لدارهم وتعطي لدارهم وتوكل وتعيش دارهم، النهار الاول ما تزوجش، بارك عليك طلقات ببنت وحده، بارك على غاديك البنيته، وتخرج تخدم على والديها وعلى بنتها. الكلام واضح. سمعتي سميه؟ بلا ما كما قلت لك بلا ما نطولوا اكثر من هادشي، كلشي واضح وكلشي باين. المشكل جاي منك انت يا سميه، ما صباراش وداغي كتخرجي للعار وما كتخليش الماء من يدوز. والدليل ها انت دابا خرجتي وخرجتي كتفضحي في الزوج ديالك، والبيوت اسرار. هو ما خرج ما قال والو، الزوجة الشريكة خرجت ما قالت حتى شي حاجة، ولكن انت خرجتي بربربر كتعاودي. غتقولي لي 3 شهور وهي صابره، ولو تسكت حتى عام. باغا راجلها نسكت، خيط فمي حتى ربي يدير تاويت الخير. نهار اللي تاخدي براتك وخرج ري عرعري وقولي اللي بغيتي، ما دمتي باقا في الذمة ديالو سكت. ربما غدا يكون الصلح، حتى رجعتي ليه ترجع بلونها صافي، وترجع نقية، وترجع نقية، راه نقية ما كنعنيش شي حاجة اخرى. ترجع بعدا ما مخسرش الهضرة. دابا سحاره وغدا مني ترجعي لدارك تقولي المسامحة، سمحي لي خطات في حقك. انسان كما قلت لكم يخلي الماء من يدوز، ويدير بحساب القدام، ويدير بحساب راه كاين الصلح. حتى تصالحت مع شريكتها، اختي ما خرجت ما ضربت فيك ما عايرتك ما وسخت لك وجهك قدام المتابعين. وحتى الزوج ديالها كيبقى وجه دمو صافي قدام عائلته وقدام صحابو، ما نخرجش نضرب فيه وهو والشريكه، ومن بعد عاد نتصالحو كنقولوا لا سمحي لينا، سمحي ليا خطات. قداش على ديك الساعة ما تخرج تقول لها سمحي ليا خطات في حقك. دابا حنا كنصحوها تنقولها وغير سكتي وما تبقايش دوي، وغير سكتي ربما يكون صلح وترجع لدارها بدم وجهها. ولكن هي دابا قالت لك لا ما كيهمني حتى شي حاجة، انا 3 شهور وانا غضبانه، انا 3 شهور وما جاو داخلوا عليا ما حاشاو عليا. ايوا صبري صبري، الا بغى الانسان الا بغى وليداتو ولا عنده مصلحة في شي حاجة. يصبر ويكتم الاسرار. البيوت اسرار. هي خرجت دابا تتوسخ بالسمعه ديالو، ما خلات ما قالت في شريكتها، ها سحاره ما باغياني. ها هادشي ما خصوش يكون اخوتي.